في ساعة قدرت نوجد هاد les tranches بذوق ال Ferrero Rocher، وماشي شرط تكونوا محترفين باش ديروا وصفه كيما هذه. سهلت عليكم الحاجة المليحه بدون ميزان. كالعادة الوصفة تاع اليوم خبوها في عينيكم. نحتاجوا 4 تاع البيض، نفصل الصفار عن البياض، نضيف له قرصة تاع الملح وربع كاس تاع السكر، والسكر نرميه على 3 دفوع. اللون يتبدل والحجم يتضاعف. من بعد واش ندير؟ نجيبوا 4 صفار البيض اللي كان بقالي ونرمي عليه شوية من هذيك la meringue تاع. بالكاس اللي خدمنا فيه عندي نص كاس تاع الفارينه مع 2 مغارف تاع الكاكاو، نص sachet خميره الحلويات. ولا حبيتوا المقادير بالميزان نخليهم لكم اسفل الفيديو هكا باش نسهلها عليكم، والطريقة اللي خدمت بها تبعوها في الفيديو. نطيبوا البسكويت تاعي ل 180 درجه لمدة 10 دقائق. الكريمة عندي كاس تاع la chantilly، كاس تاع الحليب، واليوم راح نكتشف معكم هذا المنتوج الجديد، حشو الشوكولا اللي راهو ليك داير حاله. عندهم 4 اذواق، عندهم fruits rouges، Raffaello، pistache، وال Ferrero Rocher اللي كنت خدمت به. الحشو هذا يجي croustillant، تقدروا تخدموا به في les desserts، في la pâtisserie، في les gâteaux prestige، وحتى في les crèmes. والحاجة المليحه ال goût على ضمانتي بزاف.